اليوم الثاني على التوالي يخرجون في تظاهرات. هنالك أيضا الوضع الاقتصادي المتردي للغاية في الخرطوم، حيث تبلغ الأسعار، هنالك معدل التضخم تجاوز الرقمين، تجاوز أكثر من 50% من الأسعار. هنالك غلاء رهيب وغلاء فاحش في المعيشة، يقابله أيضا فساد كبير جدا. هنالك حالات في الفساد وصلت إلى الحالة الصحية الآن. هنالك مرضى يعانون كثيرا في الخرطوم. توفيت مريضة في مستشفى الزيتونة وهي يديرها وزير الصحة. هنالك تجفيف للمستشفيات، هنالك محاربة هنالك يمكن أن نقول أن الدولة الآن تتهاوى بشكل كبير. موجودة من سنوات، يعني ليست جديدة على السودان. الجديد الآن هو وحدة قوى المعارضة. أعتقد هو ما ذلك هو ما كان يركز عليه الدكتور حسن الترابي، وحدة قوى المعارضة التي نتجت عن وثيقة الفجر الجديد، وهي الوثيقة التي تضم قيادات من المعارضة المسلحة وقيادات من المعارضة السلمية، كلها وضعت نصب أعينها لأول مرة إسقاط هذا النظام. هنالك الآن معتقلون في الخرطوم. هنالك الأستاذ عبد العزيز خالد رئيس حزب التحالف بعد عودته من كمبالة تم اعتقاله. هنالك الأستاذة إنصار العقلي معتقلة. والأمس الأول كانت هنالك وقفة احتجاجية كبرى في دار حزب المؤتمر الشعبي، وهي التي شرفها حسن الترابي، احتجاجا على الاعتقالات التي تتم الآن في الخرطوم. هنالك اعتقالات في الأطراف بشكل كبير. النظام يتخوف من أي تغيير قادم، لذلك يقوم بهذه العمليات الاعتقالية استباقية حتى يشهد الثورة السودانية، حتى يقلل من فرص ثورة الشعب السوداني عليه. ولكن حسن الترابي يرى ذلك. هل لديكم فكرة عن المعلومات أو معلومات عن تدابير أمنية جديدة تحسبا لحراك المعارضة في العاصمة؟ هنالك الحكومة السودانية قامت قبل أيام بعملية عسكرية في القوات السودانية، القوات المسلحة السودانية قامت عملية استباقية في منطقة أم درمان. نشرت قوات من الجيش لأنها تتخوف. كما تعلم أنت هنالك الآن عمليات عسكرية تدور في جنوب كردفان. هنالك عمليات عسكرية كبرى تدور في منطقة النيل الأزرق، منطقة الكرمك، وهي منطقة استراتيجية الآن يتقاتل عليها قادة الحركة الشعبية في شمال السودان أو الجيش الشعبي في شمال السودان والحكومة السودانية. هنالك قتال عنيف يدور في منطقة الكرمك. مدينة نيالا وهي العاصمة الإقليم، البشير ألغى زيارته إلى نيالا، خاصة بعد أن هددت قوات العدل والمساواة بأنها يمكن أن تستولى على مدينة نيالا. مدينة نيالا الآن هي مدينة محاصرة تماما. هنالك أيضا نقص في الغذاء، نقص في الدقيق في ولايات جنوب كردفان. الآن أيضا هنالك بوادر يمكن أن نتحدث عنها. هنالك هذا سؤالي، إنه العمليات بدأت يعني بعد ما كانت في جنوب كردفان، الآن نسمع عن عمليات ومواجهات في شمال كردفان. لماذا التغيير من الجنوب إلى الشمال؟ هذا هو التغيير الكبير في طريقة الصراع في الخرطوم. الحرب الآن انتقلت من ولاية جنوب كردفان إلى ولاية شمال كردفان. هنالك عمليات عسكرية كبرى. من الذي قرر ذلك؟ قيادة الجبهة الثورية السودانية، وهي القيادة العسكرية للقوات المعارضة السودانية، هي التي نقلت ميدان المعركة من ولاية جنوب كردفان وولاية النيل الأزرق الآن إلى منطقة شمال كردفان. ولاية شمال كردفان لمعلوميتك تبعد أكثر حوالي 100 كيلومتر فقط من ولاية كردفان، من المناطق التي تدور فيها العمليات العسكرية. العمليات العسكرية تدور في منطقة غبيش. الآن اليوم في هذا اليوم تدور عمليات عسكرية في منطقة غبيش. هنالك عمليات عسكرية تدور في منطقة ودبندة التي سيطر عليها قوات الجبهة الثورية بشكل كامل. هنالك تحركات. هل هذه الجبهة الثورية تنسق مع تنسيقية المعارضة التي يرأسها فاروق أبو عيسى ومع الترابي وغيرهم؟ لا، فاروق أبو عيسى والمعارضة الشمالية أو المعارضة التي تتواجد في الخرطوم هي معارضة سلمية تعمل بشكل سلمي. سلاحها هو الاعتصامات، الإضرابات، المظاهرات. هذا هو السلاح الذي اعتمدته. ليست لديها سلاح، ولكن كل لديه خياره. الجبهة الثورية لديها خيار أن تحمل السلاح ما لم يضع المؤتمر الوطني سلاحه الذي يوجهه في أوجه المواطنين في جنوب كردفان وفي النيل الأزرق. لذا نجد أن الجبهة الثورية اتخذت طريق الخيار العمل المسلح، وهي العمل المسلح الذي انتقل الآن في شكل كبير جدا إلى منطقة شمال كردفان. الذي لماذا يفترض أن النظام هو الذي يوجه أسلحته في هذه المناطق؟ هو النظام يعني معني بتهدئة الجبهات لا فتح جبهات جديدة. النظام الآن هو يعيش على الحروب. النظام الآن يحاول أن يماسك جبهته الداخلية بافتعال عدو خارجي. النظام الآن هنالك يستعدي جنوب السودان، يقوم بحروبات مع شعب جنوب السودان. لكن اجتماعات تنسيقية الآن، في اجتماعات بدأت ما بين الشمال. هنالك عمليات عسكرية تديرها ميليشيات جنوبية، ميليشيات تتبع للمؤتمر الوطني، تقاتل الآن في جنوب السودان، تقاتل في ولاية الوحدة. هنالك توترات على طول الحدود في منطقة أبيي. والاجتماعات اللي ما بين الشمال، الاجتماعات هذه هي التي دعا لها الوساطة الأفريقية، ولكن هنالك تعسر في هذه الاجتماعات. يفترض أن تعقد اليوم في أديس أبابا ما بين وفد جنوب السودان وما بين الحكومة السودانية حول التفاوض حول القضايا العالقة ومجريات الأوضاع الأمنية. لكن الخرطوم كانت دائما ما تضع العربة أمام الحصان
وتقول أنها تريد أن تصل إلى حلول أمنية وتريد أن تصل إلى حلول عسكرية. هنالك صراعات كما تعلم أنت ويعلم الجميع في الإعلام. هنالك تياران الآن يتقاتلان داخل حزب المؤتمر الوطني. هنالك تيار يجنح للعمل العسكري ويريد أن ينهي مشاكل السودان عسكريا وعبر القوة. هنالك تيار داخل المؤتمر الوطني، هذا التيار هو يسعى للوصول إلى حلول سلمية ويسعى للوصول إلى حلول شاملة، ولكنه صوته منخفض. من أبرز رموز التيارين؟ التيار الذي يقود العمليات العسكرية هو التيار الذي يقف على رأسه الجنرالات، الفريق بكري حسن صالح، الفريق عبد الرحيم محمد حسين، اللواء الفريق عصمت من رئاسة هيئة الأركان، الفريق محمد عطا من جهاز الأمن والمخابرات الوطني. هؤلاء هم أركان الفريق جنرالات الجيش. الطرف الآخر هو الذي يقف عليه ما يسمونهم ما يمكن أن نطلق عليهم بعض العقلاء في حزب المؤتمر الوطني. يقف على رأسهم الأستاذ غازي صلاح الدين، ويقف على رأسهم أيضا هنالك عدد من الذين يدعون إلى الإصلاح داخل حزب المؤتمر الوطني. هنالك قيادات تجنح للعمل. هنالك الأستاذ غازي صلاح الدين مثلا نعتبر من هؤلاء الشخصيات؟ من الشخصيات هذه غازي صلاح الدين هو أكثر رمز ظاهر لهؤلاء. أيضا هنالك سفير السودان في دولة جنوب السودان. أيضا هنالك الأستاذ يحيى الحسين والمجموعة التي تضم إدريس عبد القادر، والمجموعة التي تضم إدريس عبد القادر ويحيى الحسين. الغلبة ليست لهم. الغلبة ليست لهم لأنهم هم تيارات وسيطة لا يملكون من أمرهم شيئا. الأمر يسيطر عليه بشكل كامل البشير وجنرات الجيش السوداني. أنا أشكرك جدا سيد عمار عوض الكاتب والصحفي، شكرا جزيلا لك. شكرا. نعم.